أهلا بيكم أصدقائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي تجريبي ولغات في حلقة جديدة من حلقات الفاينل ريفيجن بنحل فيها مع بعض امتحان محافظة الإسكندرية ل 2021 في فرع الجيومتري. يلا بينا. أول سؤال معانا بيقول choose the correct answer from those given. Number 1. If C 6, negative 4 is the midpoint of AB where A 5, negative 3 then B is what؟ أول حاجة تعالى نسمع قانون الميد بوينت. السي اللي هي الميد بوينت x y equals ordered pair x1 plus x2 over 2 y1 plus y2 over 2. تعالى نعوض بقى في القانون. ادي السي معايا 6 ونيجاتيف 4 equals x1 يعني الاكس بتاعت النقطة الأولى اللي هي A اللي هي 5. خلي بالك الاكس بتاعت B مش موجودة يبقى x2 مش موجودة over 2 y1 بتاعت الفيرست بوينت اللي هي نيجاتيف 3 بلس y2 بتاع الميسنج بوينت هسميها y2 over 2. ده ordered pair وده ordered pair يبقى الفيرست بروجيكشن اللي هو مين؟ اللي هو 5 plus x2 over 2 equal 6. والسكند بروجيكشن اللي بعد الكوما negative 3 plus y2 over 2 equals negative 4. حط دي over 1 عشان تعمل cross multiplication براحتك. يبقى x2 plus 5 أو 5 plus x2 زي ما تحب equals 2 times 6 ب 12. يبقى x2 equals 12. دي هتروح الناحية التانية تروح بالماينس 12 minus 5 برافو عليك equals 7. برضه هحط هنا 1 عشان أعمل cross multiplication. يبقى y2 minus 3 انت حابب تخليها minus 3 plus y2 زي ما تحب equals 2 by negative 4 بنيجاتيف 8. همشي الماينس 3 الناحية التانية بالبلس فتبقى y2 equals negative 8 plus 3 بنيجاتيف 5. خلي بالك احنا كل ده ما جبناش الاوردر بير يعني كده لازم اكتب اوردر بير اللي هي البي 7 نيجاتيف 5. يبقى كلنا مع بعض نختار letter A. في number 2 بيقول the measure of angle that complements an angle of measure 60 degrees is what؟ لازم تبقى فاكر ان معنى كلمة complementary angles هما 2 angles السم بتاعهم 90. وافتكر كمان ان السبلمنتري السم بتاعهم 180. هنا بيسأل على الكومبلمنتري مين تكمل ال 60 تخليها 90. برافو عليك نختار letter C 30 degrees. في number 3 بيقول لي if sin theta equals 0.6 then measure of angle theta approximately equals what؟ تعال نجيب الكالكليتر وادوس shift sin 0.6 وادوس equal ولازم احول الانجل للديجري والمينت والسكند فتديني 36 degrees 52 minutes 11.6. 6 هنا strong فتخلي ال 11 ايه 12. برافو. يبقى نختار مع بعض letter B. في number 4 بيقول the square whose area is 100 cm square then its diagonal length is what؟ لازم ابقى عارف علاقة الاريا بتاعت السكوير بالدياجونالز. حد فاكر الرول؟ برافو half diagonal power 2. طيب هو بيقول ان الاريا ب 100 وادي الهاف وادي الدياجونال باور 2. انا عايز اجيب الدياجونال لينس يعني تعالى نمشي الهاف نوديه الناحية التانية اما تعمل تايمز 2 اما تعمل ديفايدد هاف. المهم الدياجونال سكويرد equals 200. كده الدياجونال مش هقول لك بوزيتيف نيجاتيف عشان ده لينس مفيش لينس بالنيجاتيف. هقول لك روت 200 على طول اللي هي 2 تايمز 100 او 10 روت 2 بالكالكوليتر. 10 روت 2 يبقى نختار مع بعض letter D. في number 5 بيقول لي ABC is right angle triangle at B where A 1,4 و B negative 1, negative 2. Then the slope of BC equals what؟ لازم تبقى فاهم ايه علاقة السلوب بتاع البي سي اللي هو طالبه بالاي بي اللي هو مديهولك. وعشان نعرف تعالى نرسم رايت انجل ترانجل كده كروكي بايدينا عشان نشوف فين الانجلز.
اهو ادي انجل بي وادي انجل A وادي انجل C. كده انا فهمت ان ال AB perpendicular to BC، فبالتالي السلوب اللي انا هجيبه تايمز السلوب اللي هو طالبه هيبقى بنيجاتيف 1. تعالى في الاول نجيب السلوب اوف AB. فاكر قانون السلوب؟ السلوب اوف AB y2 minus y1 over x2 minus x1. second y negative 2 minus 4 negative 1 minus 1. ده negative 6 over negative 2 هتطلع ب 3. خد بالك طالما ال AB perpendicular to BC فده معناه ان M1 times M2 بنيجاتيف 1. M1 ب 3. 3 تايمز كام؟ بنيجاتيف 1. على طول انا مفكرها لك ومحفظها لك، طالما perpendicular اقلب واعكس اشاره السلوب. يعني M اللي انا عايزه هشقلب ال 3 واخليها 1 over 3 بعكس الاشاره فتبقى بالنيجاتيف. يبقى نختار مع بعض نيجاتيف 1 over 3. واحد تاني قال لي لا انا ما اعرفش اعملها كده. اقول له خلاص عوض، ادي 3 تايمز M2 بنيجاتيف 1 ماشي ال 3 بالديفايدد، يبقى ال M2 نيجاتيف 1 over 3. اما تشقلب وتعكس الاشاره، اما تعوض في القانون وتوديها الناحيه التانيه. في number 6 بيقول the sum of the length of any two sides of a triangle is space the length of the third side. دي معلومة احنا واخدينها في second prep ان لازم يكون مجموع اي سايدين في التريانجل اكبر من السايد التالت، فبالتالي السم بتاع اي two sides لازم يكون greater than الثيرد ايه side. بيسموا ديت inequality of triangle. سؤال نمبر 2A بيقول لي in the opposite figure ABC is an isosceles triangle and right angled at C and the length of each its legs is L. Find the ratio between AC و BC و AB. طب ما ال AC ب L وال BC ب L، تعال نجيب ال AB من Pythagoras. يبقى AB equals square root السايد الأولاني باور 2 L باور 2، السايد التاني باور 2 L باور 2. 1L باور 2 بلس 1L باور 2 ب 2L باور 2. 2L باور 2 تحت الروت 2 هتفضل زي ما هي والL باور 2 هتطلع ب L. فبالتالي الريشيو ما بين ال AC to ال BC to ال AB هتكون عبارة عن ده ب L يعني 1L وده ب L يعني ب 1L وده بروت 2L. طيب مين متكرر؟ برافو، نشطب ال L مع ال L مع ال L كأننا أو مش كأننا، إحنا فعلا عملنا simplify divided L. طب طلعت إيه كده؟ اتفضل إيه؟ 1 to 1 to root 2. هي دي الريشيو ما بين ال 3 sides. تعال نشوف الطلب التاني. في الطلب التاني عايز tan B وساين A. ما هو لسه قايل دوت رايت انجل تريانجل وايسوسيلس، فبالتالي الانجل دي ب 45 والانجل دي كمان ب 40 ايه؟ ب 45. هو عايز tan B يعني هو عايز tan 45. tan 45 equals 1. برافو. عايز ساين A يعني عايز ساين 45. طب ساين 45 ب 1 over root 2 او root 2 over 2 لو عملنا تايمز الكونجوجيت فوق وتحت. واحد يجي يقول لي طب ممكن اعملها بالريشيو؟ مش انت طلعت الريشيو 1 to 1 to root 2؟ اقول له اه. يقول لي خلاص احنا عايزين ايه؟ tan B يعني opposite over adjacent. 1 divided 1 بكام؟ 1. اقول له برافو. يقول لي طب ونفس الطريقه هعمل الساين ايه؟ opposite over hypotenuse 1 over root 2، فتطلع 1 over root 2 من غير ما اجيب الانجل ومن غير ما استخدم الكالكوليتر. اقول له كده برافو وكده برافو. تعال نشوف اللي بعده. في B بيقول لي if the distance between the two points x و 5 و 6 1 equals 2 root 5 then
find the value of x. علشان ما تلخبطش هسمي دي x1 y1 وهسمي دي x2 y2 وهسمي دي الديستانس. تعال نسمع قانون الديستانس. قانون الديستانس عبارة عن سكوير روت كبير x2 minus x1 power 2 plus y2 minus y1 power 2 وهو قايل ان الكلام دوت ب 2 روت 5. تعالى نعمل substitution. ادي الروت الكبير بتاعنا x2 اللي هي 6 minus x power 2 y2 1 minus 5 power 2 equals 2 root 5. بص بقى هنعمل ايه. انا هسيب ده زي ما هو ادي 6 minus x power 2 وهحل البراكت دوت سواء بدماغك او بالكالكليتر. هيطلع 1 minus 5 بنيجاتيف 4 باور 2 between bracket اوعى تنسى البراكت هيطلع 16. يا مستر كان في روت. لا انا هوديه الناحيه الثانيه باور 2 علشان ما يبقاش فيه ايه ما يبقاش فيه روت. وصلنا لايه لحد دلوقتي؟ وصلنا ان ال 6 minus ال x باور 2 plus 16 equals 2 root 5 باور 2 4 by 5 او بالكالكليتر هتطلع ب 20. ماشي دي الناحية التانية بعكس الساين فبقت 6 minus x equals square طبعا equals 20 minus 16 يبقى 6 minus x squared equals 4. تعال نكمل هنا علشان ما عنديش مكان. وصلنا آخر خطوة إن 6 minus x squared equals 4. إزاي أخلص من الباور؟ برافو، أعمل positive negative square root. فبالتالي أنا كده هيبقى عندي إجابتين، إما 6 minus x equal positive root 4 اللي هو 2 أو 6 minus x هتبقى negative root 4 اللي هو negative إيه؟ negative 2. هسيب النيجاتيف x وهمشي ال 6 الناحية التانية فهتبقى 2 minus 6 على مهلك نيجاتيف 6 2 minus 6 يلا يا باشمهندس نيجاتيف 4 كنسل النيجاتيف مع النيجاتيف يبقى أول قيمة للإكس بكام؟ ب 4. طب وهنا برضو نفس القصة نيجاتيف 6 همشي دي الناحية التانية بعكس الساين تبقى نيجاتيف 2 minus 6 يبقى نيجاتيف x equals نيجاتيف 8 كنسل النيجاتيف مع النيجاتيف يبقى الاكس بكام؟ ب 8. طبعا لو انت نسيت ان السكوير روت بيطلع اجابتين واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف هتطلع اجابه واحده بس وهتطير من عليك نص الدرجه وانا عايزك تقفل. افتكر دايما ان اي باور 2 لما باخد سكوير روت بيطلع اجابتين اجابه بالبوزيتيف واجابه بالنيجاتيف. في 3A بيقول if the point A و B و C و D are vertices of a rhombus find the coordinates of the intersection point of each A diagonal. تاني طلب هات الاريا بتاعت الرومبس. عايز افكرك بحاجة كده لو انا رسمت كده رومبس صغير محندق كده اهوت عشان ابص عليه الكلام بيتقال ازاي. ورا اي شكل بحط الحروف consecutive ورا بعض فبالتالي لما اجي اوصل الدياجونال AC والدياجونال BD هما الاثنين بيكونوا بايسكت ايتش اذر. يعني معنى كده البوينت بتاعت الدياجونال اللي هو عايزها ديت اما تعملها ميد بوينت للاي سي اما بي دي. اوضح له بس ان انا فاهم اقول له كده هو since ان التو diagonals bisect each other then M وليكن ان انا سميتها M is the midpoint of اي حاجة بقى AC او BD اهو هسميها AC مثلا. تعالى بقى نجيب الام ديت الام دي اللي هي الاكس والواي اللي هو قانون الميد بوينت اللي انا لسه مسمعه من شويه بكتبه علشان بيبقى عليه نص درجه محدش يستخسر في نفسه درجات محدش يستعجل في الامتحان. الامتحان وقته هيكفي وفيد اكتب كل التفاصيل اللي انت تعرفها. ادي الاي وادي السي. تعالى كده اهوت يبقى 3 بلس نيجاتيف 1 اهو 3 بلس نيجاتيف 1 اوفر 2 و2 بلس نيجاتيف 2 و2 بلس نيجاتيف 2 اوفر 2. 3
بلس نيجاتيف 1 او 3 ماينس 1 ب 2. 2 ديفايدد 2 بكام؟ ب 1. و2 ماينس 2 ب 0 اوفر 2 ب 0. واحد يجي يقول طب انا هعملها من البي سي، اقول له جرب. 4 ماينس 2 او 4 بلس نيجاتيف 2 ب 2. 2 ديفايدد 2 هتطلع ب 1. ماينس 3 بلس 3 ب 0. 0 ديفايدد 2 هتطلع ب 0. فسواء انت جبتها من الاي سي او البي دي الاثنين هيطلعوا نفس الاجابه. تعال نشوف الطلب الثاني. في الطلب الثاني هو عايز الاريا بتاعه الرومبس اي بي سي دي. طب الاريا عباره عن ايه؟ اللي هي هاف تايمز دي 1 تايمز دي 2. يبقى انا عايز قانون الديستانس. قانون الديستانس كان بيقول ايه؟ سكوير روت، افتكر. ها، x2 minus x1 باور 2 plus y2 minus y1 باور 2. تعال نجيب اول واحد نجيب الدياجونال الاولاني وليكن AC مثلا. هيبقى سكوير روت minus 1 minus 3 all to the power 2 ونيجاتيف 2 minus 2 all to the power 2. دي هتطلع 16 ودي هتطلع 16. يبقى روت 32 او 4 روت 2 لينس يونت. تعال نجيب البي دي. البي دي برضو نفس القانون، هو قانون الديستانس بس هنشتغل على البي دي. يبقى نيجاتيف 2 ماينس 4 باور 2 وواي 2 ماينس واي 1 اللي هي 3 ماينس 3 تبقى بلس باور 2. دي هتطلع نيجاتيف 6 باور 2 ب 36 وديت 6 باور 2 ب 36 فتبقى روت 72 او 6 روت 2 لينس يونت. الاريا عبارة عن half times d1 times d2 عبارة عن half times 4 root 2 times 6 root 2. بالكالكليتر هتطلع 24 square units علشان ديت area. سؤال لامم وفيه كذا نقطة، جزء على الميد بوينت وجزء على الديستانس وجزء ان انا حافظ القانون. سؤال حلو خالص. 3B بيقول لي without using calculator find the value of x which satisfies الكلام دوت. أول حاجة أنا عايزك تتعلم تعمل حاجتين في المسائل ديت. أول حاجة تكتب اللي هو كاتبه أهو 2 sin x equals sin 30 times cosine 60 plus cosine 30 sin 60. ده أول حاجة. وعلشان هو قال لك without using calculator، حتى لو انت هتستخدم الكالكليتر ارسم له التريانجل بتاع ال 30 60 وكانك حتى لو بتستخدم الكالكليتر انت بتطلع الحاجات من على ايه؟ من على التريانجل اللي انت رسمته دوت. تمام؟ بحط هنا ال 90 وبحط هنا ال 30 وبحط هنا ال 60 وبكتب الريشيو. السايد اللي في وش ال 30 هاف الهايبوتنس، ومن بايثاغورس ده هيبقى روت 3. تعالى بشويش خالص نعمل سبستيوشن. ادي 2 وادي ساين اكس. هنطلع واحده واحده اما من الرسمه اما من الكالكليتر، بس اوعى تحط كله على الكالكليتر والا هيديك صفر. لازم تعملها جزء جزء. ساين 30 بشويش لو انت عملتها من الرسمه opposite over hypotenuse فبقت هاف، بالكالكليتر هيطلع لك هاف على طول. طب كوساين 60 برضو adjacent over hypotenuse هتطلع بهاف بلس كوساين 30 ادي ال 30 adjacent ال 30 over hypotenuse يبقى روت 3 over 2. ساين 60 اللي في وش ال 60 opposite روت 3 over 2. واحدة واحدة ما تستعجلش. ادي 2 ساين x equals. ممكن نعمل ده على الكالكليتر، هو مش بيقول لي without using calculator، لا هو يقصد على الساين والكوساين يعني. فدي هتطلع كلها ب1 او كوارتر بلس 3 كوارترز تطلع بايه؟ ب1. مشي ال2 الناحية التانية يبقى ساين x equals half. هو عايز x، هو عايز angle x يعني measure of angle x shift sine half هتطلع ب 30 degrees. او تسأل نفسك هو مين الاوبوزيت والهايبوتنس بتاعته بهاف، تطلع 30 degrees ويبقى كده انت عملتها كلها من غير كالكليتر. لكن الحتة الأخيرة دي لو انت عملتها بالكالكليتر برضو ما فيهاش ايه؟ ما فيهاش مشكلة خالص. 4A بيقول لي find the equation of straight line passing through the point 1, 2 and perpendicular. خد بالك من كلمة perpendicular
مش parallel to the straight line passing through the 2 points A and B. أول ما يقول لك find the equation of straight line تبقى فاهم إن أنت عايز تجيب العلاقة ديت y equals mx plus c. حضرتك عايز تجيب السلوب. طب ما أنا مش هعرف أجيب السلوب إلا لما أجيب السلوب بتاع الستريت لاين اللي هو مديهوني. فأنا أول حاجة هقول له كده slope of AB. إيه القانون بتاع السلوب؟ y2 minus y1 over x2 minus x1 equals negative 4 minus minus 3 فبقت negative 4 plus 3 و5 minus 2 فتطلع بنيجاتيف 1 over 3. الستريت لاين اللي أنا عايزه ده perpendicular على ال AB فبالتالي M1 times M2 بنيجاتيف 1. يبقى السلوب اللي أنا عايزه هيبقى نشقلب ونغير الإشارة هتبقى ب3. كده أنا وصلت لأول حاجة اللي هو مين؟ السلوب. فأقول له كده يبقى y equals 3x plus c. فاضل أجيب السي أو الانترسبتد بارت من الواي اكسس. أقول له كده أنت بتقول لي الستريت لاين أنا عايزه بيعدي على البوينت 1 و 2، يعني البوينت 1 و 2 ديت belong to L موجودة على اللاين اللي أنا عايزه. مين ال1 ده x، مين ال2 دي y، يبقى 2 equals 3 multiply 1 plus c. يبقى 2 equals 3 plus c. وادي 3 الناحية التانية يبقى 2 minus 3 equals c أو السي على طول بنيجاتيف 1. يبقى الإيكويجن اللي هو عايزها y equals 3x minus 1 هي دي الإيكويجن بتاعت الستريت لاين اللي بيعدي على ال1 وال2 وبربنديكولار على الستريت لاين اللي بيعدي على ال A وال B. في letter B بيقول لي prove the following equality with indicating the steps tan 60 equal to tan 30 over 1 minus tan square 30. طبعا نفس قصة without using calculator، يعني عايز يشوف التريانجل بتاع 30 60 في ورقة الإجابة بتاعت حضرتك. أهو أدي الرايت أنجل وادي ال 30 وادي ال 60 وادي الريشيو اللي هو عايزها 1 to 2 to root 3. تعالى بشويش نكتب الليفت هاند سايد ما فيهوش غير tan 60. طيب هي التان عبارة عن ايه؟ opposite over adjacent، يعني root 3 over 1 أو root 3. سمي ديت number 1. تعال نشوف الرايت هاند سايد. في ايه رايت هاند سايد؟ في 2 tan 30 over 1 minus tan squared 30. ادي 2 tan 30 1 over root 3 وتحت 1 minus tan 30 اللي هي 1 over root 3 all to the power 2. نجيب الكالكليتر ادي 2 multiply 1 over root 3 ونقفل البراكت علشان ما تطلعش ماس ايرور، وتحت 1 minus براكت تاني 1 over root 3 واقفل البراكت واحط باور 2 وادوس equal تطلع root 3 زي الليفت هاند سايد بالظبط. يبقى كده التو sides are equal. فاروح اقول له from 1 and 2 therefore the left hand side equals the right hand side. في 5A بيقول لي if the straight line L1 passes through the 2 points 3, 1 و 2, k and the straight line L2 makes with the positive direction of x-axis an angle of measure 45, find the value of k if L1 parallel ل L2. أول ما يقول لي إن أنا عندي 2 straight lines parallel أفهم إن السلوبس بتاعهم هما الاتنين are equal. يبقى معنى كده أنا محتاج أطلع السلوب بتاع L1. طب هي L1 مديني فيها إيه؟ L1 مديني 2 points 3, 1 و 2, k. تعالى كده نطلع السلوب. واحنا بنطلع السلوب نكتب القانون حتى لو كنا كاتبينه في الامتحان 10 مرات ما تزهقش، لان كل سؤال بيصلحه مدرس مختلف، فانت بتكتب القانون مرة جديدة لمدرس تاني خالص. يبقى y2 minus y1 k minus 1
و2 minus 3 أو k minus 1 over negative 1. ممكن تسيبها كده اهوت وممكن نعمل simplify k divided negative 1 بنيجاتيف k ونيجاتيف 1 divided negative 1 ببوزيتيف 1. مين دوت؟ ده كده الm1. طب الستريت لاين التاني هو مديني الانجل اللي بيعملها مع الاكس اكسس، مديها لك بكام؟ مديهاني 45. يبقى m2 equals tan ثيتا او tan 45 اللي هي هتطلع برضو بكام؟ تطلع ب1. طيب هو بيقول لي ان L1 parallel ل L2، فانا هستفاد ان M1 السلوب الاولاني equals M2، يعني نيجاتيف K plus 1 equals tan 45 ب1. مشي ال1 دي الناحية التانية، يبقى النيجاتيف K 1 minus 1 ب0، يبقى الK كمان هتطلع ب0 على طول. طيب خلصت الامتحان وحابب اراجع، عوض، حط مكان الكي ب0 وشوف كده 0 minus 1 و2 minus 3 يديني 1 ولا لا. لو اداك 1 يبقى السلوب قد السلوب، يبقى انت حليت صح، يبقى انا حليت وراجعت في نفس الوقت. تعال نشوف السؤال اللي بعده 5B. بيقول لي prove that ان البوينتس A و B و C are not collinear. يعني ايه not collinear؟ يعني not on the same straight line. برضو يعني ايه؟ يعني السلوب بتاعهم مش متساوي. طيب تعال نطلع السلوب بتاع ال AB. slope of AB equals y2 minus y1 x2 minus x1. زي ما انا ما زهقتش في كتابة القوانين، ما تزهقش انت كمان لو سمحت. 3 minus 5 و 3 minus minus هتبقى plus 2، هتطلع negative 2 over 5. تعال نطلع السلوب of BC او AC براحتك زي ما تحب. انا كتبت القانون مره في نفس المساله كفايه، بس في نفس المساله نفس المدرس اللي هيصلحها. ادي السي وادي البي اهو، يبقى 2 minus 3 و minus 4 minus 3 هتطلع negative 1 over negative 7 او 1 over 7. اروح اقول له ايه بقى؟ اقول له since ان السلوب of AB doesn't equal السلوب of BC، فده معناه ان ال A وال B وال C are not collinear. طالما الاسلوب بتاعهم مش متساوي يبقى هم مش على نفس الستريت لاين. بكده اصدقائي وصديقاتي نكون خلصنا حل محافظة الاسكندرية لسنة 2021 في فرع الجيومتري. اتمنى تكونوا استفدتوا كلكم وفهمتوا كل الاسئلة اللي فيه وحلتوها بايديكم. القاكم على خير في مراجعة جديدة والى اللقاء.